الدراري، نتمنى يكون كلشي بخير وعلى خير. فيديو مختلف على جميع الفيديوهات اللي درنا غادي الفتره مع الدراري ديال تي ار ام. صراحه جاي كنجري زعما باش نشد ترامواي شد طاكسي وقيامه كحله ديال الترونسبور باش نوصلوا للترامواي. تقطعنا بالرجوله وقال لك راه البلان سهله، يلاه عيط للدراري اجيو عندي من عند دياب دابا حتى للمدينه باش يهزوني ونمشي. راه مراجعه ولكن راه خاوي، راه ما غيديش الناس، داكشي علاش. خويا اسمح لينا بعدا هذه الاولى. يا صور اخي صوروك ماشي العيد كاين عواشر مباركه. حلقة الأذان دقيقة نبغي أذن بقات شي دقيقة تقريبا كتبان القضية هنا. دابا غادي أذن باش تيقوا كاينة ولا ما كايناش. كاينة شنو بقاو من هنا القضية مبلبلة فيهم الرجولة وعين دياب. هي عين دياب أصلا كان عندي واحد العراضة في عين دياب وما جيتش ليها بالرجولة على حساب شي بلانات. اش بان لك؟ لا قبل الشباب شوف لا واش قبل التاريخ الله يهدي الشباب. كاينين الدراري بزاف شي 60 واحد تقريبا. لا اله الا الله محمد رسول الله. ضرب بعدا مشعشع. يا ربي نكون هكا نحلم. لعنة الله على امك، لعنة الله عليك. السلام عليكم. مول الكاميرا كاشي. جابوا الكاميرا الباينة. واش عيب كتلقى على الناس اخويا. تي ار ام منبع الرجال كما كنقولوا ترول راجا مونديال، مجموعه ماشي بحال كاع المجموعات، مجموعه رجويه مليون في المية. هذه 7 سنين وبالضبط سنه 2015 تجمعوا فيها نخبه من العقول والمواهب الرجويه في كوان واحد ومن اجل هدف واحد اللي هو الرجا. والمجموعه اللي اكدت مع توالي السنوات انها ماشي مجموعه عاديه، رجاويين بعقليه نقيه وبصفه حسنه خلاو الصحبه والعشره تحول الاخوه. داكشي علاش كنقولوا تي ار ام فاميلي. ان شاء الله نبقاو بحال ما كايدين ونمشيو الدراري. انا كلشي بعقله، خليهم داكشي ديال تبارك الله. شوف تبارك
كي جاك الفطور عشيه خويا ناضي وحق الرب شي كلمه الماكل اش فين الماكل ويلي الماكل ديما راه باش كنا كنلوحوا في الطريوات واش انا كي جاك الفطور كي جاك الفطور نادي كنادي حيد باحسن واحد في الفيديو خويا شي كلمه خويا شي كلمه تحيه الاحسن عليه اللي مصور تحيه لحمزه والهراوي تحيه لطراطرو الشاشه سميتك تري سعد وسعد هو اللي شفر لك الكاس شي هو قتلو تحيه للدراري كامل تحيه للدراري كامل تحيه الصحه والراحه كي ياكل ولد العرب العرجول سالينا الفطور مع الدراري داز داكشي زوين صراحه واخا شويه العراقيل مع الامن قال لك ما تكراكيوش وداكشي مي داز داكشي صراحه الدراري شحال ما شفتهمش اغلبيه الدراري يعني كنعرفهم في السوشيال ميديا وفي الجروب وداكشي كاين شي دراري كنت كنعرفهم وتلاقينا اصلا في لي ميشين قبل والدراري اللي ما كناش كنعرفوا حنا عرفناهم واش بدا عاوتاني المسيره ونتمناو نتلاقاو معاهم عاوتاني في حوايج اخرين ولا في التيران ولا تعرف الدراري كاملين كاع الرجاويين كتلاقى معاهم في التيران كتلقى خوتك كاملين تمايا والحبس مشى لهنايا نهار كان زوين العيا رجع عليا صراحه ندير النهار كامل من الصباح ولا كنجرب الرجوع حتى الوقت ديال باش نوصل على الدراري ما نمشيش معطل داكشي وكلشي نتلاقاو في فيديو جديد الصوت اللي بقى معنا تحياتي لكم الدراري نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.